السلام عليكم خاوتنا حبابنا وجيراننا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاعنا اليوم، الفيديو المنتظر والفيديو الاكثر طلبا عندي في القناة. راكم تعودتوا على محل ملابس الاطفال 720 Galaxy Kids اللي جاي بالضبط في عين النعجه الجزائر العاصمة في حي 720 مسكن. اخر صيحات تاع التشكيلة الجديدة تاع موديلات 2023، الصيحات كامل les modèles و la mode كامل هنا في هذا المحل بإذن الله. راكم تعودتوا عليه، يجيب la haute gamme تاع الملابس الأطفال، عندكم من ال moins cher حتى الحاجة الغالية وحاجة classe راهي هنا في المحل. هنايا عندهم تكسو ولادكم من ساسهم راسهم حتى ال bébé راهو حاضر. قعدوا معايا نشوفوا كامل les modèles وقعدوا معايا، هذا الفيديو tellement طويل. شوفوا بدينا التصوير من مور العصر حتى تقريبا العشاء وحنا نصور لكم في هذا الفيديو، ان شاء الله تعجبكم الجولة. المحل هذا هذه هي الواجهة تاعو Galaxy Kids عند اخينا محل ملابس الاطفال 720 اللي جاي قلنا في عين النعجه الجزائر العاصمة في حي 720 مسكن. هاوليك l'arrêt، تحبوا تجوا في transport، تحبوا تجوا في المترو، وتحبوا تجوا في طوموبيلات، راهو كاين stationnement، راهو قدام Alimentation Générale. التوصيل متوفر 58 ولاية. ويلا نبداو الجولة. هذا الموديل voilà، على بركة الله نبداو. هذا الموديل la robe manteau هاي دايرة حاله في الكوين، حاجة la haute gamme. les prix تاعهم شوية يكونوا زايدين هذوما bien sûr. هذه parce que هذه قلنا la marque الغالية تاع الترك اللي تخدم la haute gamme. La haute gamme voilà. عندك ال couleur تاعها voilà، هاي ال couleur تاعها ال deuxième. بسم الله ما شاء الله. باش ما نطولوش على خوتنا ندوزو ليه ونزيدو. كاين بزاف les modèles، تبعوا معنا la vidéo الاخر، عندكم بزاف حاجات شابين تشوفوهم، عندكم بزاف مفاجات. Voilà هذا موديل تبدل هنا ال tissu تاعو لهنا، هالك une belle robe، robe manteau في tendance. حاجة جديدة. العالمية هذه. الله يبارك. Voilà voilà الكوين toujours الكوين وكوين. هذه la fillette فيها من 6 ل 10. 6. Voilà les prix تاعهم شوية طالعين هذوما. شنو حاجة في وشنو حاجة في la qualité. تلبس وحدها بنتك. في la haute gamme. Voilà عندنا هذه نجمة الشمال. نحب ال tissu بزاف، اللي يقول لك ما نحبش حاجة تاع دونتيل، عندي في ال coton هكذا والجيلي تاعها خفيف بال sac تاعها. حاجة برك مهمة، اللي يحب يستفسر على اي حاجة النوامر راهم يجوزوا هنا، ديري capture اي موديل اللي حبيتي ابعتي لهم، هما يعطوك كامل التفاصيل. يراسلونا في الواتساب ولا في الفايبر نجاوبوهم ماشي مشكل كاعيتك. هذه دارت 8900. اللي يحب يستفسر قبل ما يشرى ولا فيها deuxième couleur تاعها. مرحبا بكم. فيها deuxième couleur تاعها في ال coton، حاجة شابه بزاف. كاملة مكملة. Voilà ممكن تعيد بها العيد الكبير، بقى لها une belle robe، une belle robe، une belle fillette. Voilà. هنايا. Voilà هاد la robe صالا روزا ترك toujours، فيها البلازير هكذا تاعها في الخفيفة ماشي velours هذا vraiment. معليش نزيدو نورو لهم une belle robe عندنا لداخل. Voilà. هاي لك جاية بالتشيلو. هذه فيها حتى ال 12. عندنا الموديل هاوليك باش ما نطولوش على خاوتنا، التول تاعها خفيف و la veste في الخفيفة. هنا حبينا نبازيو لكم على les modèles اللي كاين، les modèles كاين راهو chargé الحانوت. الله يبارك. ما نقدروش نديطايو بزاف. عندنا هذه en skaï بال skaï تاعها كيف كيف، تنحى la veste une belle robe هاي. بسم الله ما شاء الله. شوفوا هاي هادية ب skaï. Voilà موديل واحد اخر، موديل واحد اخر toujours في صاله روزا. هذا la veste تاعو تبدل، فيهم حتى ل 12 هادوما يتبدلوا les vestes ويتبدلوا les couleurs. هذا صاله روزا شوية moins cher على الكوين. Voilà bien sûr parce que الكوين هو الغالي ومن بعد نبداو نحطوا في هادوما يدوروا في البنيل هكذا كيكاك. Voilà une belle robe هنايا ماشي ال dentelle، coton هذه. شوفوا voilà يتبدل ال dessin هذا. هذه جاية ماشي منفخه gonflée بزاف، كل واحد واش يحب. هذه فيها صغيرة تاعها. لا من 6 حتى 12 سنة. من 6 حتى 12. نعم. الله يبارك. Voilà هذه en jean bonbon في البونبون. هنا ال tissu تاعها coton، la veste نحها بال sac. فيها صح برك les robes حتى من يحبسوا l'âge. عندنا حتى 12 سنة. حتى 12 حتى 4 فيهم ال 14. و les ensembles بالسروال عندنا حتى 16، دوك نولوا ليهم. موديل واحد برك 14 و 16 عندهم حاجة واحدة اخرى. استناونا قعدوا دوك نشوفوا. وقعدوا معايا حتى la fin. هذه اللي يحب حاجة simple. حاجة simple، style français en jean. Voilà، بدلنا لهم في les vestes. هذه فيها les tailles كبار. Voilà une belle robe هذه ساندريلا، toujours تركا، سلعه كاع تركيه. جاية veste Spencer. Veste Spencer، voilà. Oversize. هذه في الفوله. في ال foulard، voilà، راك تشوف الموديل يتبدل كاع، يتيك changement radical. هذه فيها حتى 12 سنه، 14 سنه. شوفوا هنا. عندنا la robe هذه فيها الصغيرة فيها الكبيره، هذه من عامين حتى ل 8 سنين. حتى صافي la robe ال moins chère اللي عندك هنا؟ كاين ال moins cher، دوك نروحوا ليها، تبدا من 400 وزياده. من 400 وزياده، عندك حتى bon قلنا الغالية هذه. الغالية 1200، voilà. الكوينه هذيك حتى ل 1200، voilà، هكا باش نهضروا لكم les prix. ها deuxième modèle تاعها. هذيك الشيء تاعها. وهذه ما يحبش ensemble شابه. Voilà، يروح la jupe تاعها، voilà، هاي ليك بال sac. حاجة تحفه. ما شاء الله، هاو deuxième modèle. من عامين ل 8 سنين. كيما كنت، اللي يحب ال chargé كاين، اللي يحب ال simple كاين، اللي يحب les pantalons كاين كل خير هنايا. تحبي بونطالون وحده disponible. كاين كل خير. كاين كل خير باذن الله. وين نروحوا دركا؟ عندنا هنا عندنا la robe صغيرة ثاني، هذه من عامين ل5 سنين. هذه حنشوفوا هنا les robes صغار، l'âge صغير. Voilà، فيها عندنا grande variété. هذه نجمه الشمال. نجمه الشمال turque toujours، بنوتي، حاجة حلوه، فيها deuxième couleur تاعها. هذه la deuxième couleur كيما راكم تشوفوا ها. الله يبارك، حاجة شابه، même هنايا التيل تاعها خفيف ماشي. Voilà، ال gilet تاعها في الخفيف، ما شاء الله. عندنا robe manteau هذه. عندنا robe manteau هذه في الصغيره. شابه بزاف، ما شاء الله. الشابو تاعها هذه بقات حبه هذه. هذه الله يبارك. اللي صحت له بصحته. ما نهضروش عليها. السلعة من اللي ورينا la vidéo اللي كي دخلت السلعة لهنا déjà. الحمد لله. الحمد لله، ما شاء الله. الحمد لله. هذه هي موديل كيما ورينا في الكبير، يتبدل شوية في الصغير. Voilà، bien sûr يكون moins cher على الكبير. الكبير 9000 et quelques، هذاك 8400. شوفوا même التعاليق، قد ما نوري des vidéos يقولوا لي مرحبا. اللي راهم يشوفوا في la vidéo، روحوا لهنا للحانوت وشوفوا la qualité وشوفوا السلعة الشابه. والسومه يريقليكم عليه. ماشي مشكل، voilà. Surtout اللي جاو من عندي تهلاو. Bien sûr، bien sûr، toujours كالعاده. هاليك روبا شابه بزاف، بسم الله ما شاء الله. شوفوا هاد la couleur. يتبدلوا plusieurs modèles، plusieurs couleurs، ما نطولوش عليكم. شوفوا ال gilet تاعهم كاع كيف كيف يتبدل. شوفوا هذه شحال شابه تاعي. هذا شغل ماشي velours، حاجة خفيفة هكذا. Toujours من 2 ل 5. Voilà، هذا حتى ال six ans. حتى 6 ans هذه. شوفوا شحال شابه la robe. ها عندنا موديل وحده. Voilà، la robe هذه en skaï، la veste skaï. هذه skaï شفنا الكبيرة تاعها وقيل. تبدل différent، la veste تبدل لهنا، يتبدل تيل لهنا تاعها. Même هنا هاي لك deuxième. سلعه شابه، سلعه وسومه، وماذا بينا يجوا لهنا ويشوفوا la qualité ويشوفوا السلعة ويمسوها بيدهم، مرحبا. واللي ما يقدرش يجي، اللي يحبوا بالتوصيل، يبعثوا على les numéros اللي راهم هنا في l'écran. يبعثوا لنا يراسلونا في الواتساب ولا في الفايبر، ماشي مشكل، يديروا capture d'écran على الموديل ونبعثوها لهم à domicile كاع. تما يقولوا لكم les tailles اللي فيها، le prix شحال دير وشحال يساعدوكم وين يوصلوا لكم وشحال التوصيل. هادو كامل les informations هنايا تلقاوهم في النوامر هادو. هذه كنا شفنا الصغيرة تاعها، هذه هي 2 8. هذه 2 8. 2 8، voilà. تحب تلبس بناتها صغيرة كيما الكبيره، تنجم تلقى لها la robe اللي تناسبها. هذه هنا. هذه هي يتبدل هنا ال design تاعها، تولي en noir وال gilet يجي في ال blanc. الله يبارك، شوفوا هنا. بسم الله ما شاء الله. خاوتنا، واش نوريكم واش نخلي، كاين بزاف les modèles، راكم تشوف chaque modèle ما يشبه الخوه، يتبدل ال tissu، يتبدل الموديل، يتبدل ال dessin تاعو. مرحبا، ولا يطاي فيهم كاع يتيك. هذه فيها من 4 لل 8. Voilà، كيما نوريكم خاوتي، راني نوع لكم هنايا في ال coton. هذه كاين يقول لك بزاف وريتنا ال voile وما نحبش حاجة voile، هذه هي coton. هاي ليك بنتك ما تحملش ال voile، ما تحملش وسخانه، هاي ليك هذا modèle. Voilà، تبدل ال tissu تاعها هنا en coton robe anglaise. ومازال عنده حاجة simple، يحب حاجة simple كاينه. Voilà، هذه ياك تشوف راه تشبه الاخرى mais ال modèle يتبدل. هاوليك. والتوك toujours، هاوليك بدل البوليرو تاعها بال sac toujours. ماذا بيا تجوا هنا وتشوفوا la qualité. شوفوا هنا. Voilà، راكم تشوفوا خاوتي، موديل ما يشبه الخوه، كل وحده وال goût تاعها، كل وحده وال style تاعها واش تحب تلبس لبنتها. هذه veste en jean، تبدل la robe لتحتها، وفي هاي la deuxième couleur تاعها، فيها من 4 ل 12 هذه. هذه من 4 ل 12. Voilà، تستفاد من الفيستا هكذا كون demi-saison، عندها la robe شابه بزاف. خاوتي سمحوا لي نتعبكم معايا، mais مزدي بزاف les modèles ولازم كاع تشوفوهم باش décidiو à l'aise، تكون عندكم une belle décision. voilà مرحبا، اهلا وسهلا. عندها جاكسي غير جديد والماركه. شوفوا هنا. voilà هبلتهم معايا، mais يسمحوا لي لازم يشوفوا كاع واش عندي. الله يبارك. voilà هذا ensemble في الدونتي، عندي فيه الصغير والكبير، دوك نزيد نوريكم. هذا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. voilà شفنا في السكاي، نشوفوا دوك في الجين. هادو حتى من فيهم les tailles؟ هادو من deux حتى ل six نوريك فيهم. شوف voilà يتبدلوا les modèles، يتبدلوا، ومن بعد نزيدو لكم تصاورهم ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، السلعة وسومه. شوفوا هذا موديل واحد اخر. voilà هذا محبوب الجماهير، هذا ماشي محبوب موديل واحد اخر. هذا يا راهو هذا فيه كلش، فيه les bas، فيه les bas، فيه الشابو تاعو، فيه يا ودي هذا بزاف شباب. هذا راهو tendance هذا العام، هذا العالمية، فيه deux couleurs هكذا. هذا الموديل يجي فيه الشابو تاعو، يلبس من عامين 5 سنين. وهذا الموديل فيه ال sac تاعو، هذا يلبس حتى sept ans. و ça dépend les tailles. واش دوك نوريكم خاوتنا، تبعونا la vidéo الاخر. هذا عندنا فيه surprise ان شاء الله. شوف هنا في ال noir هذا. voilà هذا ال noir تاعو. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا ensemble تاع هذا العام، هذا collection جديدة 2023. بسم الله ما شاء الله. هامليك تختلفوا بزاف les modèles. skaï تاعو في الخفيف، هذا فيه في ال marron، وعندنا موديل هدايا شفناه في الصغير، هذا في الكبير تاعو. كما قلنا toujours كاين يحب يلبس بناتو في زوج كيف كيف. عندنا ال noir تاعو، عندي ال marron، دوك نزيد نوريه لكم. تاع الشهر شوف. voilà مرحبا بكم. جالاكسي كيت هاد العام راح يهبلكم بالسلعه. اللي راهي تشوف la vidéo ماذا بيا تجي للحانوت وتشوف la qualité هادي وتمسها بيدها وتقيسها لبنتها والمساعدة. هكا parce que على même يقول لك السومه انت شغل بالك تجيك دوك السومه حاجة، العيد ما عنده السومه. لا لا اقعدوا، كاين les vestes وحدهم راهم برا والله غير انا ساومتهم غاليين، la veste وحدها. السومه راني داير باذن الله bon prix، السومه راهي مدروسة par rapport واش يلقاو ailleurs، عندي سومه راهي moins chère. هبلناهم معنا، يسمحوا لنا من لازم يكملوا la vidéo parce que هذا عيد ولازم يشوفوا كاع السلعة واش كاين عند جالاكسي كيتس. الله يبارك. شوف هنا هذا كاع واش ورينا مازال تاع البنات، مازال الخير، مازال الخير. حنا نقولوا خير كبير ودوار صغير. المحل صح صغير بصح كبير. الله يبارك. المثل اللي يقول خير كبير في دوار صغير، قال لك هبلتونا بال skaï، انا جبنا لكم في الخفيف. بنتو ما تحملش ال skaï وما تحملش الحاجة ثقيلة، هاي لك هاي لك حاجة ما شاء الله. هذه حتى من فيها l'âge، فيها حتى ال neuf، حتى ال neuf neuf. هنايا روبا، هذه روبا. ولينا لكم la robe، la robe les vestes، هذه اللي يحب حاجة في الفوله، حاجة في الفوله في الطويلة. Les vestes تاعها، ويقول لك انا ماذا بيا نشري روبا عيد صغير وعيد كبير. voilà هاي لك تلبسها كل يوم، هاي لك une belle robe. حتى من l'âge فيها حتى 12 سنة، حتى 12 سنة وبالك حتى 14. دوك نشوفوا الموديل مانيش ثابت عليه. D'accord. Voilà la veste في الخفيفة، هاي لك بسم الله ما شاء الله. خاوتي خواتاتي اللي يحب اي استفسار ماذا بيا ما يسقسينيش انا، parce que هما اللي عندهم الخبرة، بعثوا لهم ليهم هما يجاوبوكم، يتواصلوا معنا في الفايبر ولا الواتساب ولا يعيطونا في التليفون ماشي مشكل، ولا عيطوا لهم لا هما باش يبعثوا الموديل باش تقدر تجاوبهم ماشي مشكل. Voilà هاك tissu في الخفيف هاولي تما الاولانية ما درتهاش. ها Voilà robe manteau، قلنا لكم راح نهبلوكم بزاف les modèles. هذه veste قصيرة شوية، هذه la veste ولا robe تبدل كاع. شوف ال brodé تاعها لداخل الله يبارك، شو الخدمة تاعها من اللور. وهذه la couleur واحدة اخرى en beige. الله يبارك. شوف بسم الله ما شاء الله. Les prix رانا par rapport ailleurs. شوفوا هنا Voilà هنا تبدل بلازر شابه بزاف كلاسيك. Voilà style français. Voilà فيها deux couleurs. هذيك تلبسو حتى ل 12، وهذا الموديل فيه حتى ل 15 سنة، حتى ل 15. هذه اللي فيها الصغيرة تاعها، لا هذه فيها صغيرة، فيها الصغيرة ال moyenne الكبيرة. D'accord. شوفوا هذا موديل robe manteau، toujours مازلنا مع ال robe manteau. هذه في الكوينه la haute gamme، la haute gamme. هبلناكم بال robe manteau بصح هذا العام عامة الله يبارك بسم الله ما شاء الله. صافي هذا العام style تاعهم تبدل. هذايا راه هو numéro 1، هو l'ensemble classique هذيك à carreaux، هم classé الاول هذا يتنافس مع l'ensemble à carreaux. تاعها هذه شوية moins chère par rapport الاخرين، هذه moins chère عليهم على ال queen تاع لا لا هذه ماركابو. Toujours مازلنا في الترك و la haute gamme تاع الترك، la haute gamme تاع الترك. شوفوا هنا Voilà la robe en skaï هذه. تنحى la veste تاعها، une belle robe. هنا تبدل la veste ويتبدل هنايا الطرزه تاعها. هنا جاية الفيستا croisée، même la robe تتبدل. الله يبارك، مازال الخير ومازال ما درناش كامل garçon. voilà، مازال كملوا معنا la vidéo، تشوفوا بزاف حاجات شابين. الله يبارك. وباذن الله كاع تجوا Galaxy Kids. لو حاب robe manteau شوية في ال moins cher، هذه 870. 870 هذه اللي فيها قلنا حتى ل 14. هذه لا، هذا موديل واحد اخر، هذا 1,060,000، وهذه فيها حتى 14. 14 هذه فيها حتى ال 14. اللي حبت قلنا حجاب style تاعها تاع ال manteau طويل ويجي مع الخمار وكلش، هذه جاية طويلة حتى فيها حتى ال 14. هذه غير 9 لا يوري. هذه الصغيرة تاعها. مرحبا. هذه هنا رانا في ال bébé. ال bébé ما حقرناهمش ثاني، عندنا les modèles بزاف شابين تاع ال bébé، والسومه راهي moins cher 260,000. صافي هنايا من 3 mois عندك. عندي كيما نقولوا من 6 mois حتى 16. كاين ça dépend ال modèle. دوك نولوا les pantalons. ولي تما اللي كاين فيهم 16 14 16 سنة. 16 سنة في les pantalons. هاملي شوفوا هنا، هذه وحده ولا ensemble؟ هذه des vestes وحدهم. يخيروا لهم بونطالون اللي يحبوا معاه. دوك ندوزو les pantalons. صافي هادو حنا دخلنا في les hauts اللي عندهم le choix في le pantalon. بنتها من 6 ل 8 ل 10 12 14 تقول لك انا ماذا بيا حاجة تاع قرايه، une veste مع باش تشد لها. voilà، ما نحبش une robe. عندنا هادو فيهم حتى ل 16. في الزاغه هادي اللي جات زارا بزاف شابين، كنقعدوا معاهم ديطايو. ماذا بينا خاوتي يشوفوا كلش واش عندنا. voilà، شوفوا واش تماريه. عندي les modèles هادو double face. double face. دوك نولهم كيفاش يتلبسوا. فيهم plusieurs couleurs، plusieurs motifs. Double face تاعها خفيف، تماري لها واش تحب. عندي des pantalons بزاف شابين، هاوليك هذا الموديل في الكارغو راهو داير حاله، هاوليك فيه شباب، هذا شباب بزاف. هادو ما وحدهم هكا ولا هادو ما يماريوهم مع اللي واش حبوا لهنا. voilà، باش ما تتعبش كاع يتيك. voilà هام. voilà كيما les pantalons عنده وحدهم ولا وشنو les vestes هنايا خيروا معاهم. salopette تزيد معاهم، salopette راهم هنايا عنده disponible. les pantalons كاين بزاف حاجات شابين. هنا عندنا des ensembles. قولي برك هنايا هادو ما معاهم complet ولا؟ هادو دوك نوروهم، دوك نجوزو لهم. هادو des pantalons باش تكون عندهم une idée باش وريناهم في les vestes. عنده les modèles كاع راهم tendance هادوما. هاولي هذا في ال carré، وريناهم في الكارغو. كان اللي بنتها جايبه عنده les tailles spéciales، اللي يحوسوا taille spéciale راهم disponibles. voilà، 14 لبست، شوف الله يبارك. voilà، كاين بزاف les modèles تاع les pantalons. دوزو حاجة خفيفة، وماذا بينا تجوا لهنا وتشوفوا كاع les modèles. هذه salopette pantalon، هذا بونطالون الموتشينو راهو à la mode. هذا جبنا لهم حاجة فيها noir، فيه noir toujours، فيه ال noir تاعو. كل موديل فيه deux couleurs، trois couleurs. كاين اللي ما يحبش ال pas d'œuf، عندي slim. هنا رانا les ensembles. هنا رانا في les liquettes تاع fillettes من 8 ل 16. عندي plusieurs modèles هامليك. هادوما اللي عندهم le choix في البونطالون. عندهم choix في البونطالون، خيري البونطالون اللي يعجبك. d'accord. هام les couleurs و qualité شابه بزاف وحاجه style بزاف. الموديل تبدل tissu هكذا en veste كيما مارين. voilà، هذا le pantalon انتيا وشكل حبه. هذا من 8 ل 16. واش ورينا لكم هذا في حتى 16. voilà، هام لك les liquettes يتبدلوا. هذه en قهوي. voilà، style زارا الله يبارك. هادي مديسينيا ما شاء الله. هادوما كامل تدوا لهم les pantalons واش حبيتي. voilà، هذه هي ها ال body تاعها في ال coton. نعم دارت 520. voilà، ensemble هكذا طيح لهم entre 8 mille et quelques. voilà، حسب البونطالون، حسب الموديل اللي خيراتو. voilà، عندنا في الكاوي ندوزو هنا ال coton. هذه في ال liquette à la mode. وشفنا هذه رايحة شغل كاوي، كاوي في الخفيف، حاجة originale. وهذه هنا في ال coton. voilà، هادو كاع des modèles original، la marque تخدم copie على ال original. هذه باش ما نطولوش عليهم نشوفوا les couleurs هكا منا. نقدروا نوروا لهم خير. هاولي دوكا ننزل بشوية برك. شو هاك اخو، هاك حبيبي. كان على بالي يقول لك علاش راك تزرب، خلينا نشوفوا، وكان اللي يقول لك زرب لنا، وكاين اللي ما يحبوش déjà رانا voilà طولنا عليهم. معليش نسيو نردوهم كاع يتيك ان شاء الله، نردوكم في la vidéo. enfin هو اللي يحب يشوف حاجة مليحة لولادو لازم يصبر. العيد لازم يتمتع، لازم يشوف العيد لازم يتمتع. c'est bon هنا خوتي العزاز هبلناكم معنا، mais لازم تدو حاجة شابه من عند Galaxy Kids. هذا ensemble Cinderella الله يبارك. هذا بونطالون تاعو ولا هذا complet ensemble كيما راهو طالع؟ هذا complet، هذا complet بال sac تاعو بالفولار. شوف الله يبارك، الله يبارك. veste Spencer، veste Spencer. دوك نوريهم les photos يزيدوا يشوفوا يدون درا خير. بونطالون في الكارغو حاجة في à la mode، باش ما نطولوش عليهم نوريهم modèle ب modèle خفيف ظريف. هاك شوف هنا تبدلت la veste la couleur، voilà. كيما تشوفوا قدامها راهي activée. الله يبارك. هنايا هايليك veste croisée، la veste croisée هنا تبدل توجد بال foulard وال chapeau وال sac. داخل ارواحي خوتي العزاز يزيدو يجوزو لهنا. هذا ال modèle en jean، jean Spencer، ال pantalon تاعها في الكارغو هاوليك ال sac تاعو. شوف voilà تبدل ال vert راهو très à la mode هذا العام. ال vert هذا toujours ensemble complet، هذا ensemble، هذا ensemble كيما راهو تلبسو على الطفلة يطلع حطه. هذا فيه من 6 ل 14، من 6 ل 14. راك تشوف البونطالون كيش يتبدل toujours modèle عنده تبدل la veste، يتبدل la veste، يتبدل البونطالون voilà. وكاع عندي فيهم les tailles وكاع عندي الكمية باذن الله وشنو محدودة. ça fait chaque modèle فيه les tailles، chaque modèle فيه les tailles bien sûr. ça fait الله يبارك. هاو عندكم le choix voilà. وشنو يزربوا شوية voilà. راكم تشوفوا كل وحده هاهم لي كامل les pantalons تاعهم tendance، la veste tendance، modèle tendance، ها Galaxy Kids tendance. شوف باذن الله يتقلشوا عندنا. ما نتعبهمش بزاف، نزيد ندوز deuxième modèle، troisième modèle. هذا double face يتبدل الموديل هذا. هذا double face، la veste زايد شوية. هذا ثاني ensemble، هذا complet. شفنا اللي ك double face وحدها هكذا وتماري لها واش حبيتي. هذا لا ensemble تاعها هاولي. هذا هاوليك. هادو ما كامل double face، double face ونوريكم تصاورهم. les couleurs شابين. شوفوا هنا في ال rose هذا باش ما يبان لهمش هكذا، بصح كي تقاس الطفل لو تلبسو عنده بزاف نظره شابه. شوف يتبدل toujours la veste، ال tissu تاعو بزاف شباب. شوف هذه حاجة اخرى كامل فيه حتى 14. شفنا الموديل هذاك الكبير هاوليك، عندنا موديل تاعو الصغير. هذا تاع الصغير voilà، ما فيش كمية كبيرة voilà، هذا ما فيش كمية كبيرة. جبناه essai برك باش نشوفوا voilà est-ce que اكسبتيوه في الصغير. شوفوا هنا voilà خوتي العزاز، عندنا هذه salopette، salopette fillette فيها من 14. هذه في ال pull معاها، هذه كيما راهي بال pull. شفنا وحده بلا pull، هذه راهي بال pull تاعها، فيها هكذا en toile، فيها les couleurs، فيها les motifs. عندي plusieurs motifs ماشي غير هادو، ماهوش مطلع كلش voilà. كان يقول لك البرد شوية بدا بيا نزيد لها une veste. هاي هذه la veste وحدها، la veste تباع وحدها يعني، تباع وحدها وال salopette وحدها. حنا شغل ماريناهم باش نمدو ال client بك ليدي. شوف واش بانت لك؟ وفيها ال marron وال jean هنايا جات مع الجين، ماريناها مع الجين. عندي فيها الجين وعندي فيها ماشي ولا هذه شوية moins chère على الاولى. قيسيلو بالباب، قيسيلو بالجين. هكا la veste هكا la veste تاع jean، voilà la veste تاع جين، وكل واحد له choix تاعو. Zara la veste Zara لا يحبش يحمي ماري بنات. ايوا هذا المقص تاعو، هذا modèle بال pantalon تاعو، هذا ensemble، هذا ensemble كيما راهو شابه la veste بزاف شابه، voilà Gucci تاعها بزاف شباب. هذا لازم يشوفوه مليح voilà. وكيما قلنا اللي راهو يشوف ماذا بيا يجي يشوف la qualité لهنا. Voilà، عندي هذا ال modèle double face، هذايا بالبونطالون تاعو. هاوليك شي يولي la façade deuxième deux tenues، premier jour، deuxième jour. هذا كيف كيف يجي في ال simple. كامل double face. هذا ال modèle double face، هذا deux modèles اللي شفناهم الاخرين double face. ال pantalon تاعو في ال pas d'œuf، حاجة في ال tendance في ال nouveau. هذا موديل شباب بزاف، هذا لازم يشوفوه مليح. البونطالون تاعو différent style، هنايا شغل جاية bombé 3D، وفيه من 6 ل 12. هادو كاع نورو فيهم من 6 سنين حتى 12 سنة. هذا modèle en skaï، وشنو يتبدل la veste تاعو ولي غوتشي. Double face، هذا فيه من 6 ل 12، فيه deux couleurs. ما نطولوش على خاوتنا، نقول لك ورينا بزاف skaï. Skaï راهو à la mode هذا العام، في الترك راهو داير حاله، هو ال tendance هذا العام، سواء في ال garçons ولا في ال fillettes. هذا modèle skaï في ال marron، هذا ماشي double face mais حاجة تحفة تحفة بزاف. La veste وحدها بك شبعه. عندنا الموديل هذايا دي skaï هنا اوندا، بونطالون تاعو في ال carré. وعندنا الموديل هذا ثاني شباب، بنوتي حاجة تاع عيد. وريني هنا. Voilà، هنا كاين les modèles مونستار، هذه la marque معروفة، هذه خدمناها العام اللي فات، عندنا 3 سنين حنا نخدموا فيها. خدم style anglais، هذه شوية moins cher، شوية moins cher. هذه par exemple هاوليك l'ensemble 470 470، وشباب و style. Même هدايا هذا فيلم ماشي صوف ولا. Voilà، قلنا هادو même les ensembles قلنا يبداو من 470 وطلع ياك. Voilà، 470. وكاين même les robes تاع 400. Voilà، كاين اللي ما يقدرش على 800 900، كاين les ensembles هام ليك شابين، حاجة تاع style anglais، يتبدلوا les couleurs، يتبدلوا les motifs. D'accord. Voilà، فيهم الوان بزاف شابين. Voilà، même tissu هنا يتبدل، هاي ليك فولا. Voilà، كيما كنا نورو. Voilà، هام لك les modèles يختلفوا، même العيد الكبير تنجم تعيد به. هاوليك هكذا فهمتيني، شابه بزاف. باش ما نطولوش على خوتنا، فيه بزاف les motifs، فيه les motifs يختلف في ال pull، في ال jupe، voilà يختلفوا les tailles تاعو. عندنا موديل هذا en veste، هذا voilà veste croisée بال foulard تاعها، كيف كيف jupe foulard. Voilà، هاوليك موديل يختلفوا les couleurs تاعو. Voilà، كيما قلنا السومه تاعو راه في ال moins cher، 470 510 520. عندنا les modèles بزاف و les motifs و les couleurs يختلفوا بزاف. اللي كانت الزرقاء اللي اسامة نيويورك. ايمنيناه ولا مازال؟ لا اليميناه خلاص. هذا موديل هاوليك، هادو كاع style anglais. Voilà، même les prix راهم في المعقول. هاكي العزاز، كل موديل فيه 3 couleurs 4 couleurs. ماذا بيا تجوا هنا وتشوفوا la qualité وتشوفوا ال tissu وتقيسي لبنتك وتشوفي كيش يخرج عليها. شوف Voilà، كنا نشوفوا في les ensembles، عندنا même les robes تاعهم. هذه تجي شغل لاصقه، une robe فيها من 3 سنين حتى 8 سنين، وفيها الكبيرة تاعها. هاي الكبيرة تاعها تجي une robe، une belle robe مع ال sac à dos تاعهم. Voilà خوتي العزاز، هالي une belle robe 510، والطفله عيدت ما شاء الله بالجيلي تاعو. هادو هنا شوفوا رانا اللي يحب حاجة simple على واش شفناه من قبيلة وفي ال moins cher. Voilà عندنا هذه une robe طويلة ما شاء الله 560 بالجيلي تاعها، تعيد لها عيد الكبير تبقى لها كل يوم. فيها les couleurs تاع شابين. Voilà، وفيها الصغيرة تاعها هاي ليك، هذه هي الصغيرة تاعها هاي ليك. روح شوف. Voilà، هذه الصغيرة تاعها même السومه هاي ليك 510. في ال coton حاجة بزاف شابه. عندنا موديلات في الجين، هذا الموديل فيه صغير والكبير، هذا صغير وكبير. Voilà، même les prix تاعو راه raisonnable 640. هذا 640 640 ب veste jean. ونزيدو نساعدوكم شوية وكاع تعيدوا باذن الله عند Galaxy Kids. كاين ما يقدرش ينجم 800 و900 يا حليل اللي عنده الدراري اربعة. خممنا كاع يتيك فئة المجتمع. هذه هنا اللي تحب حاجات ال simple تاع voilà فيها les couleurs. هذه فيها الصغيرة وفيها الكبيرة فيها الكبيرة تاعها voilà. هكا باش ما نطولوش على خوتنا بدا الفيديو يطول. والو مازال ما شفناش même pas تاع الدراري تاع ال garçons مازال. قلنا خير كبير في دوار صغير. voilà هذه استناو تاع les garçons في الجزء la partie deuxième نحطوه لكم ان شاء الله في نهار واحد باش ما تتقلقوش. voilà هكا باش نديطايو لكم باش تكونوا عندكم. شوفوا هذا قماش واحد اخر اللي يحب القماش في ال foulard disponible. وهذا tissu شوفوا كيفاش داير. هذا 12 14 طويل ومسطور. عندي les robes هاوليك même ال jean تاعو شباب بزاف. شوفوا les couleurs تاعها. ها عندنا هكذا فولا فيها الصغيرة والكبيرة. هاي ليك كل موديل فيه الصغير والكبير. ال tissu تاعها خفيف بزاف بزاف شباب. هاني ينبالو روب لداخل. نعم ولو خاوتنا هكذا باش يكون عندهم نظره. هذا الموديل كنا شفنا l'ensemble تاعو كل واحد واش يحب يلبس. هذه هاي ف la robe ينبالو روب 550 فيها les couleurs بزاف شابين. voilà style هدايا شفناه في l'ensemble. هاوليك ف la robe. وراني عجبك عجبك هذا ال gris ها اشكال والوان الله يبارك. 500 وانتم عيطتوا عند Galaxy. مرحبا. هنايا les ensembles تاع الترك هادو يلبسوا من 6 سنين حتى 9 سنين. pantalon و veste skaï. قلنا لكم skaï à la mode نهبلوكم به هذا العام. يا خو هاد l'ensemble مع training السومه لاباس 640 بونطالون بلا veste هو عيد. عند الصغار بنوتي 390. جيب شابه حلوة. هادو يلبسوا من عامين نقول من عام حتى ل5 سنين. وش هو هذا البوص هذا؟ même السومه راهم في المعقول 370 هو عيد البنت هاي 340. هادو ما تاع الصغار. voilà الصغار سومه معقولة حلوة حاجة تاع الترك tendance. يلبس لاكوس. هكذا ويزيد لها بابي من تحتها. واش حبيت انت؟ عجبك هذا؟ عندنا هكذا ب skaï كاين ما يقدر تاع 1200 ويحب يعيد بحاجة la mode. هاني ensemble complet 690 690. شوف البوص هذاك شتو يرجع جيلي شوفوا هنا. voilà بنوتي في الحلو. نقول لهم بلي عندنا ال solde ثاني مازال مشتريه ال solde. voilà مشتريه اللي يحوسوا على ال solde وما قدروش الحاجة غالية. راه عندنا ال solde وزدنا هبطنا له شوية في السوق. هادو ما قال لكم ال solde اللي قعد. شوفوا ال solde كيما اللي صورناه المرة الاولى. لا صورناه المرة الاولى حبات اللي بقاو راهم 350. راهم 350 كانوا 450 اكيد صولداوهم وزادوا حبطوا لهم. voilà راهو كاين هنا وكاين ال chariot ثاني برا. صافي هكا باش ما نطولوش عليكم la vidéo. راهو كاين disponible ال solde اللي راهو intéressé les tailles برك ما يلقاوش كامل. voilà مرحبا. voilà خاوتي surprise تاع la vidéo هاي ليك. l'ensemble محبوب الجماهير راهو حاضر deux couleurs فيه clair وفيه ال foncé. هاو ليك حاجة في الشابة في ال Queen bébé وعندي الروبه تاعو. هاي ليك خاوتي ما تروحوا حتى البلاصة روحوا عند Galaxy Kids. هاي ليك خاوتي مرحبا بكم اهلا وسهلا عند Galaxy Kids عين النعجه. تعيدوا باذن الله كاع.